السلام عليكم، الصحة فطوركم. معاكم toujours boutique VIP en pièces ولاية مستغانم في صرامة حدا la poste جديدة، طريق la pharmacie بريكي. حي الصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. شيرات، max de partage. كيما راه داير مسابقة تاع partage، خمسة يربحوا العيد تاعهم به البدعية بالصابون. c'est-à-dire هذا ال live هذا وين حلينا مو فطور، c'est-à-dire max de partage. جديد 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 على راسو، ها جديد على راسو، ها بدعيات على الخامسة مغربية، فيها كاع الالوان، كاع les couleurs، كاع les couleurs، كاع les couleurs متوفرة في المحل. le prix تاعها راه دايرة 450 mille. صح، هذه مغربية، الخامسة تاعها راهي تهضر، هاي كيما مكتوبه. c'est-à-dire صحة فطورك. السلام محمد فاخ، سلام، صحة فطوركم. سلام، صحة فطورك خويا ساره. max de partage شيرات، max de partage. بدعية تونسية على راسها، القفطان العنابيه متواجده، القفطان متواجد، caftan brocart تاع الموري متواجد. c'est-à-dire max de partage. راكم 56. يسلمك، صحة فطورك خويا، صحة فطورك. قول لنا السومة، السومة جديد جديد. السومة غير بدعية تاع المغرب دايرة 450. هذه تاع المغرب، ماشي تشبه المغرب، هذه تاع المغرب، مغربية بال étiquetage تاعها، فيها كاع les couleurs. دوك نوريكم les couleurs تاعها. صحة فطورك. طلعونا غير live، راكم 56. بارطاجونا، بارطاجونا live le maximum. كيما قلنا، ملي تبارطاجي بزاف تربح بدعية. هذه البدعية التونسية واش كي دايرة، ها الصابون، تربح الصابون تاعها، بدعية بها بالصابون. c'est-à-dire max de partage 69 ليون، تبارك الله عليكم. max de partage شيرات، ندخل لكم، ديروا غير طلع كيفاش راه كاين جديد، وراني حاط les stories، وراني حاط فيديو، وراني داير كلشي، انستغرام، في التيك توك، وفي ال page في فيسبوك، كلشي راني داير. سلام، صحة فطوركم شيرات. max de partage، بارطاجوا لنا غير live، طلعونا ال live غاية، راكم 82، ما باقيش بزاف 100. نبدا حاجة خفيفه، ومرحبا بالجميع، وكل يوم كاين جديد. وصحة فطوركم، صحة فطوركم، وصحة فطوركم ان شاء الله. مرحبا بك madame. promotion في ملايه، ملايه اصلا يبيع فيها promotion اصلا. ملايه اللي راهي يبيعوا فيها مليون و500، لا يبيعوا، راهي عندي ما تفوتش مليون و50. c'est-à-dire اللي تلقاها مليون و500 مادام، عندي ما تفوتش مليون و50. في façon ملايه مازال ما دخلتش هاد الايامات ان شاء الله. تابعونا في صفحاتنا، كما يقول لكم راه كاين جديد. max de partage 86، قفلوا 100، راني باغيكم تقفلوا 100 شيرات. max de partage، بارطاجوا ال live le maximum. 94، 93، 98، هاي تهوي تطلع، هيا 100، 97 شيرات. max de partage، max partage، partage، partage. شوف في كاع les groupes. 101، بسم الله على بركة الله، بسم الله على بركة الله. العنابية راهي متوفرة في كاع les couleurs. هاي شوف كي داير، ما شاء الله خدمتها، اللهم بارك، سلعة ما شاء الله. شحال دايرة هذه؟ راهي دايرة normalement 580، الا ما كدبنيش ربي. toute façon كاش حاجة défaut في les prix. هما les couleurs تاع فيها bleu gauloise، فيها noir، ها ال noir تاعها هادي، شو تعمرها من تحت كي داير، فيها ال grenat شيرات. max de partage، max. شو بارطاجوا ال live غاية، شو مهما تبارطاجوا غاية مهما نتهلا في السومه، هاكا نقولها لكم. فيها كاع les couleurs، فيها cinq couleurs، c'est-à-dire فيها ال gris، فيها grenat، فيها noir، فيها bleu gauloise، وفيها ال rose. فيها ستة تاع les couleurs. فيها ال rose تاعها هايل، اللي هي هذه اللي راكم تشوف فيها في الماركة. هذه شحال دايرة؟ le prix تاعها normalement دايرة 580 الا ما كذبنيش ربي. مرحبا بالجميع. زيد البدعية تاع المغرب راهي متوفرة toujours كاع les couleurs، يا رو كل motif ما يشبه الخو، couleur ما يشبه خو. شوفي خدمتها كي دايرة هذه مرة ما شاء الله، فيها كاع les couleurs. عرفتي كي دايرة تاع مالها يهضر. le prix تاعها دايرة 580 mille. بصح بدعية هذه ماذا بيا اختي تلبس بدعية تالي كيما قال لك، بدعية في القمه. شوفوا تعمر تاعها في الزر وفي الظهر، وتعمرها من تحت، ها تعمرها من تحت. le prix تاعها دايرة 580 mille. فيها في ال rose، عندي ال rose هكا تاع les poches ثاني، le prix تاعها 580 الف. عندي هكا في ال beige، le prix تاعها راهي دايرة 580 mille. شيرات، max de partage. وانايا عليا الاسعار، انا عليا تلاعب في الاسعار. كي نقول لكم تلاعب في الاسعار، تلاعب في الاسعار. يا درا هذه في ال grenat ما شاء الله، شو كي دايرة. Le prix تاعها راهي دايرة 580 mille. يلا في ال blanc ب les poches toujours، ما شاء الله، 580 الف. راه فيها les couleurs، مازال les couleurs. يلا في ال jaune canari، le prix تاعها شحال دايرة هذه؟ 580 الف. والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Carton brocart راه داير 1 800 000، اللي هو هذا. ها شوف كي داير لبسه في الماركه، شوف بيه بالحزامه، حزام تاع تهدر، تاع ماراه يهدر، les tailles تاعه جدو جدو، لباس ما شاء الله. فيه ال grenat، عندي فيه جوج تاع les tissus، عندي في الباش، شوف الباش كي داير. وعندي يضرب يضرب ديك الهضرة يا بدرو، تعماره تعماره يهدر مدام، 1 مليون 100، ما تلقاياش بهذا ال prix. مرحبا بالجميع. يضرب في ال bleu nuit، قلت لكم تعماره يهدر، les tailles متوفرين، les tailles disponibles. شحال داير؟ 1 مليون 100. فيه هذا ال motif ثاني، يضرب، شوف كي داير هذا. هذا خدمناه، راه عاود توفر. ها كي داير، شوف ال aubergine تاعك كي داير، خدمته ما شاء الله. شيرات، max de partage. هذا قفطان راه داير، شحال داير؟ 1 100 000. مرحبا بالجميع. بدعية تاع الخالصة تاع المغرب 450 الف، في كاع les couleurs، كل الالوان. مرحبا بالجميع. في ال gris 100 450. في ال noir، noir و les histoires، شحال دايرة؟ 450 الف. زيد فيها ال grenat، هاي ال grenat تاعها ما شاء الله. Max de partage شيرات، 450 الف. شو لي ما جاتش اليوم مفطور هي خاصه. بدي هذا خاصه، هذه راهم يبيعوا فيها 600 وشي، هذه راهي tendance في وهران، راهم يبيعوا فيها 680 الف. انا هنا محل قلالي 450 الف. مرحبا بالجميع. 450 mille، راه فيها كاع les couleurs تاعها، في ال vert، في ال bleu، كاع les couleurs رانا حاطينهم في story. شحال دايره؟ 450 الف. مرحبا بالجميع. بدعية تونسية راهي على راسها، بدعية تونسيه، بدعية تونسيه، تونسية راهي على راسها. شوف عندي هذا ال motif به ب les couleurs تاعه، شحال داير هذا؟ 190 الف. مرحبا بالجميع. عندي هذا ال motif، عندي هذا ال motif به ب les couleurs تاعه، خدمته تهدر، شحال داير؟ 190 الف. عندي هذا ثاني به ب les couleurs تاعه، هاوالي le prix تاعه شحال داير؟ 180 mille. هما les couleurs تاعها كاع les motifs، عندي les couleurs تاعهم كاع. مرحبا بالجميع. عندي هذه قصيره، هذه تونسية قصيره، هذه le prix تاعها باش normalement دايرة 190. هذه ثاني فيها كاع les couleurs تاعها، فيها cerise، ال vert، bleu nuit، ال rose، هامالي فيها ال noir، ها راهم. مرحبا بالجميع. عندي هذا ال motif ثاني به ب les couleurs تاعه، شحال داير؟ 190 الف. مرحبا بالجميع. عندي هذا ال motif به ب les couleurs تاعه، le prix تاعه شحال داير؟ 190 mille. عندي هذا به ب les couleurs تاعه، le prix تاعه 190 mille. وعندي هذا toujours تاني به ب les couleurs. شوف كل موديل به ب les couleurs تاعه، شحال داير؟ 190 الف. هادو كاع les modèles اللي حاطينهم اليوم. عندي هذا 190 mille، وعندي هذا 190 الف، وعندي هذا تاع la dentelle، هذا تاع التونسية تاع la dentelle، هاوالي ها شكل هذا في les couleurs ما شاء الله. Le prix تاعه هذا داير 210 mille. ها les couleurs تاعه، كاع les couleurs تاعه عندي. شحال داير؟ 210 mille. مرحبا بالجميع. شيرات، جابادور المغربي راه كاين promotion تاعه toujours 380 mille، في كاع les couleurs، في كاع les motifs. عندي motif، عندي زوج، وعندي motif ثلاثة. هوالي les tailles، grande taille كاين و petite taille كاين. وعندي هذا motif ثاني واحد اخر، شو كي داير؟ Le prix تاعه داير 380 mille. مرحبا بالجميع. جديد راه على راسو مدام. مرحبا بالجميع، والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. رانا متواجدين، نوريكم غاية، رانا متواجدين في ولاية مستغانم، في صلامه، حدا la poste جديده، طريق la pharmacie بريكي. ها راه la pharmacie بريكي، حانوت VIP en mode، قبل يشوف la poste جديده، ها راهي ميني دونات، ها راه. مرحبا بالجميع. بديه تاع الخمسة مغربية راهي دايرة 450 الف، مغربية 100% حره. والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. مرحبا بالجميع ونلقى بقوه.